الحمد لله على السلامة. هل أول شيء خلال التحقيق وقعت على تعهد بعدم التعرض؟ لا، اجت إشارة قضائية وأنا تقريبا هلا على ذمة التحقيق 24 ساعة تمحي البوستات. في إشارة قضائية إنه عدل بالبوستات، شيل 3 كلمات، لعرسك كس أمك واسحلك. انت هول شتائم وجهتهم بالبوستات؟ قلت عن ايه وقتها كنت عم بحكي عن مروان خير الدين، قلت عنه العرسه. نعم. قلت له كس امك بدنا ناخذ يعني نحن بنتحفظ على هن هو يتحفظ، هول لازم شيلهم. نعم. حتشيلهم هلا؟ ايه، عرسه وكس امك واسحله. نعم. طيب وبعد ما تشيلهم شو حيصير؟ حترجعوا يستدعوك مرة ثانية؟ لا، بس بتصور انه في كثير ناس نشروهم already للبوستات. بلشوا ينشروهم من هلا. نعم. معي 24 ساعة فيهم بلشوا ياخذوهم من عندي وينشروهم، يمكن أنا شلتهم. شكرا. بدك تقول شيء زيادة؟ لا لا، في معنا 24 ساعة تنوزع البوستات قبل ما تضطر تشيل. معي مهلة 24 ساعة لبكرة. يعني أنت عم تطلب يرجع؟ لا لا، ما عم بطلب شيء من حدا، لا أنا عم بقول شو صار معي بالتحقيق، سألتيني أنت. لا ما بدي أوجه رسالة أكيد، أنا أول ما أشوفه بدي أقول له شلت كس أمك وعرسها والصح. نعم.